زبط يا ابو حمدي زبط. الجو بارد خلي الناس تتدفى. وجه لك كلمة يا ابو حمدي للاحباب منهم كلهم تعالوا على نابلس باكل كناف في البر. الله يسعد كل متابعينا وحبايبنا ولك شعبية كبيرة ترى برا. هون اللي بيجي شايف الكنافة بهالبردات تروح عليه. والله خليه يجي ويدفي حاله. الله يعطيك الصحة حبيبي. الله يحفظك.